خالي. انا اللفة منو مسويها؟ ليش حبيبي؟ اللفة منو مسويها؟ احنا. من انت؟ اكو واحد يسوي لفه؟ ليش حبيبي؟ تعال، اطيب لفه كلتها بحياتي. اخويا، الفلوس اليوم بالليل اذا ما تجيبهن الحكي يختلف. يلا في مان الله. اجيب اليوم بالليل الحكي يختلف. ما الا المراة تتحرش بي، ترى هو ما يتحرش بالمراة، ما تخاف المراة، ما يخافن بهن، ما يخافن، والله لا يخافن ولا. هذا من الله صوري هاي. يعني الا المرأة تتحرش فيه؟ لا. اي والله، اي والله، والله والله لا. لا دافعين عنه. ملوك ملوك. الف مبروك حبيبي، زوجتك حامل بالشهر الخامس. دكتور، شلون شهر الخامس؟ احنا صار لنا شهرين من متزوجين. دكتور. حبيبي، هاي تحاليل وتقارير، شوف بعينك، شوف. اهرب على فين؟ اهرب على فين؟ ثاني، اكيد الدكتور غلطان. يا غلطان، ما تشوفين بعينك هاي التحاليل؟ حبيبي، اكيد الدكتور غلطان، اكيد التحاليل بي شيء غلط. اي كلام وارد، طلع قدامي. ملاك، ساعة بعد ما تظلين بهذا البيت. لما غراض وش تطلعين؟ انت من هالساعة بعد ما تصير لي مرة. حساني، كم مرة اقول لك والله ترى التحليل غلط. ماكو اي شيء غلط، لما غراض وش تطلع، يلا يلا توكلي. حساني. بجملة، يلا. كفيلك العباس ابو فاضل، ابنك يروح بالرجلين، ولكن ابوي يروح يعني انت كل شيء لا تشتري، اي ستير لا تشتري له. كفيلك العباس يذبحون ابنك ويجيبونه. لا اله لا اله الا الله. يا شباب، يا شباب، كمل اس يلا نفسية ابلع عين الحمراء. شرف شرفك طاران على يومك. صورت صورت. بالعباس جفلت، بالعباس حموده هاي وحده. تفضل تفضل. ليش فتحت لي الباب؟ سيد، شلون؟ شخصية مهمة انت. عمي، يا شخصية مهمة؟ شخصية مهمة شنو؟ شفتني معوق؟ لا. ادري مشلول؟ لا. زين، امشي على عكازة. اكو واحد راح يدور شغل. طبعا الدائرة حكوميه. طب الاستعلامات قال لهم، قال لهم اريد اشتغل، قالوا ليش تشتغل؟ قال لهم اي شيء حتى لو وزير. بيه. لبس مال فراعنه. انت فرعون؟ لا، انا مسلم، بس هاي يعني يجسد. ليش؟ طغيان بشر، بس صارت عنده فلوس يطلع على اخوه، بعد ما يريده. هاي رسالة شنو؟ هاي رسالة مال الفراعنه، هاي كانوا يضحكون على العالم. توصلها. الرساله، قبل العالم تعبد اصنام، يضحكون على الناس وماخذين اموالهم بالاصنام، تحولت قاموا يعبدون بشر مسوينهم. اولا، شنو Germany؟ انت شو اسمك؟ شنو Germany؟ يعني ما سامع واحد عراقي اسمه فلان Germany. هذه from Germany، يعني انت يعني هسه انت مرتاح اسمك Germany؟ نعم. شنو يعني نعم؟ شنو؟ اسم الشهرة. اسم شهرة؟ نعم. حتى هو الاسم يعني مثير بصراحة، يعني حتى ما له معنى. انت عايش بعالم يسميك Germany. ويسميك خليفة. وعالم بسوالف مدري شنو هي، وكنت ثلاث ارباعها محتوى هابط، ايش جايبك على البرلمان؟ واضح من عندك هو هذا تقلد صوت زنوبه. صوت زنوبه. قاعد لي ويا بلول، مستضيف لبنين الموسى وما ادري هي هي هاي مساحتك هن ذني، يا ذني هاي خليتك صايرة بصف ذني. خليني اجاوب. بين ام اللول وبين زنوبه وبين ما ادري منو. خلي اجيك. سلام عين، شلون ايدك؟ والله دكتورة مو زين ايدي. لا زينة، بس انت قواد وسرسري وكل شيء ما بيها ايدك. ها. اي نعم. دكتورة، ايدي تاذيني. لا تاذيك ولا هم يحزنون، ولا اصلا توجعك. اخلاقيا معروف ابو الملاهي. اشرف منك الملاهي اللي يرقصن على السياسات، اشرف منك ومن جماعتك. انت ما تمثل الكلاب. اللي. وجاوبني على نفسك. شنو انت خشبه نايم يمي؟ شنو اشو انت ماكو شي من وراك؟ مو رجال انت؟ طبعا رجال. لعد وينك يا حظي؟ من يجي الليل. ليش من يجي الليل؟ حتى تصير ظلمه مرتي واريد اعرف. لعد وين كنت؟ هسه صرت رجلي؟ اشو من اقول لك بالليل تعال نام يمي تصير كربه وميتة. شمسي اخاف عليك. اطلع اريد اغير ملابسي. ما اطلع اذا ما تنزلين وتعتذرين. okay راح اغيرهم قدامك. ليش؟ ليش بنت عمي؟ صدق ما تستحين هيك ما تنتظر. الدجاج تاكله بس الواوي، اللي ياكل دجاج كثير يتخنث. والله لان صار واوي ياكل بس دجاج. بس صحة هو. لا مو صحة. والله. كله بروتينات. هو بروتين 100% هو. اللحم بالحقول شو يحطون؟ مسبرين حتى حب راسي يحطون. ترى الكهرباء بيدي وتقول احبك لو شغلها. ترى ما الشرقي اصير مرقص. الآن السيدة أمطار المياحي توزع باقات الورد على عريسات هذه الليلة. ست أمطار والشام التدوسة توزع ورد قامت على العروسة. والسوق عزل والورد قضينا. هلا هلا بنجاتي. بالمهلي اريد ارجيله. لا جيب لها قيله. انا من رخصتكم اروح وارجع. المرأة نعطيها حنية، نعطيها حب، نعطيها غمزة، نعطيها ابتسامة، اضربها في الدولار دولارين من هذا ابو القذيله. زين. تموت عليك، تقوم هي تسوي لك اللي تريده. سيف وشي اذا الله ساتر تسوي لنا غرفة وصاله. الغرفة مالتي شوية تهمها علي، اريد اتزوج. غرفتك يا قواس. اريد اتزوج. تتزوج ايه؟ من هيك. انا حبيبي حول. تعطيني نص فلوس على مال الاخشاب؟ ما تعطيني. كل المسجل المن.